حبيبي. هذا وين فتحوا الباب، enfin فتحوا الباب. هذاك هو الباب تاع. بصح هذه كانت piscine ولا واش كان؟ لا ما تروحش، ما تروحش والله. ما صعب، حاول تطلع فيك ال live. اسمع، عينك تقطع اقطع ودنك فيه، دوك تدوخ تطيح طول، تروح برود عن بابا. ايه الهضره. انقص. ربع ربع ربع. هيا بارطاجيونا 50 live نشوفوا المسؤولين هذو. واد هنا كان واد، هيا قلبوها زعما جردة، زعما جردة. هذه تصرا بها جردة خاوتي، بلاصة الواد. الواد قالوا ناس بكري jamais jamais ينسى طريق. ايه الواد طريق. ما توريش العلم هذيك في الماضي. قالها زكروت، ما يبقى الواد غير الجبل اللي ما تلاقاش. يحسب الجمرة غير الجبل اللي ما يتلاقاوش. هو هذه في الجزائر في العلمة سطيف. هيا هيا 400، هيا هيا، لطرة لطرة. إيه. يعطيك الصحة. الخالع عمك لازم يبدل secteur طوكس قاطع. اتولك في يروحوا، اتولوا live، اتولوا live في يدي من واد. والله غير قطع. على نظافة، على نظافة. سبحان الله مغير الأحوال. أعطونا تاريخ اليوم، نعطيك تاريخ اليوم. juillet خمسة غير خمسة، 13 juillet خمسة غير خمسة. ليلي العلمة سطيف. يعطيك الصحة حمادة. سطيف العلمة، العلمة، العلمة سطيف. ها درت لهم الطريق. Oui. واحد يكسر لك راسك. كاين عباد يسقسيو صح وجايين يشوفوا كيف ما، وكاين عباد والله غا جاي يتمسخر، يغش لك تمسخر بيا. سطيف ما تعرفهاش، سطيف والعلمة دبي deuxième ما تعرفهاش. خلينا نقعدوا عايشين. وين في سطيف؟ في العلمة. وين في سطيف؟ في العلمة، في العلمة، في العلمة. من هي الجهة الفوقانية اللي كنت فيها؟ من هي اللي حاملة بزاف؟ ما كانش هابط تحت وخلاص. خصنا الكل تسكر ويا فيضان كبير، وين يعقب الماء وين يخلي. الله يجيب الخير. امين امين. هذا ما بدا يهبط لتحت، بدا يهبط لتحت. وين راهي؟